مهما ديري وقليل فيا، انا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بالسيف عليا، عطاك ربي بلاصة في قلبي. مهما ديري وقليل فيا، انا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بالسيف عليا. انتي خيرك القلب وانتي صفت عليك العين، وكل شي فيك كلام عجب، طايت هبل انا وزيد الزين. انتي خيرك القلب وانتي اللي صفت عليك العين، وكل شي فيك كلام عجب، طايت هبل انا وزيد الزين. عطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وقلي فيا، أنا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بالسيف عليا. عطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وقلي فيا، أنا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بالسيف عليا. سكنتي قلبي بلا ما انتي، حكمتي بلاصتك فيه بالخف، جابتلك ربي كي درتي دخلتي، ولا ملكتيني في لحظة ضعف. سكنتي قلبي بلا ما انتي، وحكمتي بلاصتك فيه بالخف، جبتلك ربي كي درتي دخلتي، ولا ملكتيني في لحظة ضعف. مهما ديري وقلي فيا، أنا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بالسيف عليا. عطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وقلي فيا، أنا عشقتك وحملت عذابي، نبغيك بزاف بالسيف عليا. Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen, Aït Maïsma. La pluie continue toujours de tomber, des orages, des tonnerres et les éclairs déchirent le ciel. Faites attention si vous êtes sur la route. Il faut pas jouer avec du feu comme on dit. Si vous êtes loin, il faudrait prendre un hôtel, mais il ne faudrait jamais risquer votre vie. Allez. Ce soir, c'est la fin de cette soirée, on va parler encore sur la deuxième vidéo. Je vais tout d'abord saluer tous mes amis qui m'ont écrit, tous les gens, الناس اللي كتبوا لي كامل يعطيكم الصحة. Merci, merci mille fois. Vraiment, vos commentaires et vos messages vont directement dans mon cœur. Donc يعطيكم الصحة بزاف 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 الناس اللي كتبوا لي. Agdoud Amazigh يقول لي Azul يا جماعة, on vous apprécie beaucoup ici en Suisse. لا تنسى تحية جميع الأمازيغ في سويسرا. تحية كبيرة إليكم خويا العزيز، ليك أنت الأول، وكل الأمازيغ وكل الجزائريين والمغاربة والتوانسة، كل الجزائريين في سويسرا نحييهم مع تاريخك أنت يا خويا العزيز. Alors, d'autres commentaires, Thani, allez, rapidement. Voilà, j'arrive. Noumidi, هذا وقيلا سخونة من المغرب. Je vous salue خويا، نتبع في les commentaires نتاعك. ما تنساش يا أخي باللي المغاربة والجزائريين شعب واحد وقسمونا باش يكون في علمك. Voilà. ديهيا يعطيك الصحة يا أختي، تقول لي كلامك دوكي نسمعك نحس بالأمان والراحة، بصحتك القهوة يا عزيزي. Merci beaucoup يا ديهيا، يعطيك الصحة، merci beaucoup, c'est réciproque. J'attends votre vidéo avec impatience, تنميرت, voilà. بصحتك القهوة خويا منصف. هذا aussi حوري علي، c'est un artiste باتنا اللي نحييك اخويا حوري علي. ان شاء الله راك مشيت للبلاصه اللي قلت لك باش تروح لها و je sais pas ما ردتيش الخبر. Alors علون باتا يقول لي ça fait du bien, moment de détente pour reposer les esprits. عبد المجيد سميلي, sublime la paysage, la pluie, et puis cette magique triste, nostalgique, venue d'ailleurs de Idir. Tin Hanan Samia, alors bon visionnage et bonne soirée. Merci beaucoup يا Samia. Nord-Africain, بلد محافظ. Tinhanin, le temps maussade rythmé par cette pluie, au demeurant bienfaisante, et cette chanson de notre Idir الله يرحمو, ça donne terriblement la nostalgie. Merci beaucoup, يا Tinhanan. Tinhinan, Tinhinan Samia. J'aime bien le prénom Tinhinan ولا le nom, je l'aime bien bien. Saad Hidra, bonne promenade avec la pluie. Merci يا خويا العزيز. Haderbesh Zahir يقول لي nous on a très chaud, il y a beaucoup d'humidité. Ah, je sais que vous êtes en train de plaisanter, il n'y a pas de souci. Alors, donc, merci, merci, merci Amazir de Sirta. En Algérie, le solde, une femme achetée, le deuxième offerte. هذا هو يا خويا العزيز. Allez, donc, maintenant, le sujet اللي نرجع le sujet اللي راح نتكلم عليه rapidement. Tout de suite, je vais vous le dire. أنا يا ناس شوفوا كي نتكلم على un sujet ونخليه، أو ça veut pas dire بلي نسيتو ولا non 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 non، jamais ننسى حاجة. أنا مانيش من الناس اللي يخليو للحوايج، راني نتبع حتى للاخر خلاص. Allez. سمعت دقيقة برك نروح rapidement rapidement. Allez باش نروحو لواد سوف. خوتنا تحية كبيرة إلى خوتنا في واد سوف. كما تعرفوا يا ناس خطر اللي فات les vidéos sur Facebook, sur Twitter, sur داروا واحد la vidéo وين ينعتوا طفل صغير، طفل صغير حكموه، طفل وخلاص هذا هو انسان voilà، حكموه يقولوا باللي سرق وما نعرف واش، وضربوه وعراوه وجرحوه مسكين الطفل هذا et tout ça. كي شفتو انايا تاسفت على الشيء اللي صرا. C'est-à-dire حنا ما قلناش رانا مع السرقه ولا نحبوا ناس تسرق ولا نحبوا، mais سامحوني يا اخي، اذا هو دار جرم السرق تاع السرق جريمه مش جريمه، c'est délit، سرق سرق، حكمته. القانون يقول لك كي تحكم واحد سراق ولا واحد اللي دار حاجه اللي ماهيش مليحه، عندك الهاتف تهز ال portable تاعك وتعيط للشرطه، تعيط للشرطه، واذا ما كانش الشرطه تعيط للدرك الوطني. هذا واش تنجم دير. Mais تحكموا الطفل ترى كيما قال لك، ما عرفتش كنت تكلمت مع واحد السيد، مع واحد رئيس البلديه نتاع واحد البلديه، قال لي على كل حال هما كي قرروا باللي كثرت فيه السرقه بزاف ولاو يعسوه هما، وقال لك اللي نحكموه يخلص. هذه ماهيش هضره، هذه ماهيش هضره. Normalement يا سيد الرئيس انت كنت tout de suite تبلغ عليهم الامن، هاد الناس اللي قالوا كيما هك. علاش؟ Parce que يا اخي ما نجموش، on peut pas faire justice nous-mêmes. اذا ما كانش donc كل نديرو نهزو السلاح ونخرجوا لبعضنا كي les cow-boys هاك الساعه. لا يا اخي سامحني، هادو اللي يقول لكم ما كانش الدوله، هادو راهم دواعش باش يكون في علمكم. هادو الناس الدواعش هما اللي قاعدين يديروا في المشاكل، وهما اللي قاعدين يديروا في الدعايات. الدوله كاينه، الامن كاين، mais سامحوا لي ما نقدروش نحطوا كل دار نحطوا قدامها واش يقولوا كازرنا ولا نحطوا معاها قدامها commissariat. يا اخي كاينه مشكله، الناس كل يوم dotés d'outils informatiques، الناس كل عندهم les portables. صرات مشكله نعيطوا للشرطه، هذا ما كان. Mais باش نروحو حنا نحكموا الانسان نضربوه ونعريوه ومنا، هاد الناس لازمهم يتحاسبوا. المشكل هو انهم ما تحاسبوش، المشكل انهم ما تحاسبوش وما فهمتش علاش. هذه هي اللي نحب نديرها. غدوه راح الحال، غدوه c'est jeudi راح الحال الغالب، vendredi ما كان والو، samedi ما كان والو، dimanche راح ندير un papier sur le journal ونقول علاش هاد الناس هادو ما تحاسبوش وعلاش ما جابوش هاد الطفل هذا اللي سرق la pompe هذا ولا كيما يقولوا هما، يديوه للعداله والعداله تشوف علاش حتى راح يسرق. انا سالت على الطفل هذا، قلنا لعله عنده كيف اسمه العائله نتاعو محتاجه، لعله نعاونوه الطفل هذا. قالوا لي لا لا. الطفل بالضبط كان يسكن في ولايه الواد، هو d'origine من تبسه، وراحوا هو باباه انسان كان يخدم مع قوات الامن. على كل حال ما باليش انا في الجيش ولا في الشرطه ولا في l'essentiel، كان مع قوات الامن وخرج la retraite. راحوا يسكنوا في الواد، في ولايه الواد، سكنوا في partout، من بينهم في بلديه دبيله، بلديه دبيله في دايره دبيله. وخلى باباه وخلى ماليه في دبيله وراح في الليل ولا منا باش يسرق، راح لهذه la commune هذه بلديه حاسي خليفه، راح لبلديه حاسي خليفه، وهما الناس هذو قاعدين يعسوا على ديارهم، ومنه هو راح ماشي يسرق الديار، هو راح حب ينحي une pompe، مانيش فاهم انا شكون اللي بعثو ولا حب يبيعها ولا je sais pas، راح باش ينحي une pompe في الغابه. حكموه هاد الناس هذو، كي حكموه راحوا تعداو عليه بالضرب وعراوه وجرحوه مسكين. Donc حنا انا نقول لازم يفتح التحقيق. حاولت اليوم باش نتكلم مع النائب العام يامس، عيطت له يامس، قالوا لي ما كانش، قالوا لي غدوه عاود تكلم. عاودت عيطت اليوم للنائب العام تاع الواد، وانا نقول لكم الحق، يعني هاد الناس هادو النواب هادو العامين وال procureur هادو ما عندهم لا تجربه لا والو، ناس يعني يا سيدي اسمعني يا سيدي، كي انا عيطت لك اسمعني واش نحب ساعه، ماهوش تقول للكاتب نتاعك قول له انا ما نتكلمش مع الصحفيين بالهاتف. واش حبيتني نهز الهليكوبتر نجيك للواد وتصرى مشكله في خنشله نزيد نهز الهليكوبتر نروح لخنشله، وتصرى مشكله في تيارت نهز الهليكوبتر ونروح لتيارت؟ يعني على الشيطان يا سيد هذا النائب العام. هو normalement كاين النائب العام مكلف بالاعلام، انت خاطي خلاص، هذا انت ما درتوش، انت اللي حاكم الاعلام، معليش كاش مشكل. بصح تقول للكاتب قول له انا ما نهضرش بالهاتف، الهاتف يا اخي العزيز ولا ال mail ولا هذه c'est la technologie. الناس اليوم راهي دير حتى في les opérations chirurgicales تدار بالانترنت، في الامريكان يديروا في مع الجزائر ولا يديروا مع تونس ولا يديروا من الامريكان. اليوم الناس راهم يشرعوا فيهم بالانترنت يا سيد النائب العام. لازمنا نافونسيو شويه ونبقاو حنا نخدموا في الستينات ولا في السبعينات ولا كيفاش. وزيد كاين حاجه، هذا تهرب نقولها لك directement يا سيد النائب العام، انت هربت من المسؤوليه نتاعك، ما حبيتش تجاوبني. علاش؟ خاطرش كي تقول لي انايا انا ما نهضرش في الهاتف، يا اخي انا الشيء اللي راح نطلب منك راح تعطيه لي لواش؟ باش نخبيه في القجر ولا باش نحكمو عندي ولا حاجه يعني سريه؟ هي الناس كل يهضروا فيها la vidéo، الناس كل كاتبينها، الناس كل على بالهم، 48 ولايه يسمعوا بها. واش من confidentialité كاينه في هذه يا سي النائب العام؟ اعطيني حاجه تخليك ما تنجمش تقول لي بلي هذا الشيء هذا صرا ما صراش وعلاش وما كانش. اسمح لي كي تجيب لي انا تقول لي انا ما نهضرش الهاتف، كي نطلب منك حاجه سريه عندك الحق. هذه قال لا، قال يا خويا هذه حاجه سريه اروح لي لهنا نعطيها لك، بصح انا ما نحبش تعطيني حاجه سريه. اسمح لي انا ما نحبش، انا صحفي، انا طلبت منك تعطيني حاجه نحطها في ال journal ولا نتكلم عليها في اليوتيوب، هذا واش طلبت منك، والناس كل على بالهم بها. تكلم الساعه معايا. Peut-être خاتي نتا خلاص, peut-être ولاية اخرى, peut-être تكلم معايا. Mais خايفين من الصحفيين. حنا ماناش غوال, حنا ماناش غوال, وعندكم حق الرد, عندكم حق الرد, عندكم العداله, انتم العداله, تقدروا تشارعونا, تقدروا تلوحونا في الحبس, يلا. بصح يا اخي جاوبونا. الوزير تاع العدل قدام خطره يقولنا باللي في 48 ولاية كاين كيف اسمهم, كاين نائب العام مساعد مكلف بالاعلام, اتصلوا به. وكي نكتبوا حنايا باللي راكم ما حبيتوش تهضروا معنا ولا ما كانش, تقولوا كيفاش ما اتصلوش بنا. احنا اتصلنا بكم وعيطنا لكم وما تحبوش تمدونا المعلومه. Vous êtes en train de séquestrer l'information, يا monsieur le procureur général. كنت يا سيدي, خلينا سيدي, كنت انت شفتوا المشكل هذا صرا, كنت دير كيف اسمه une conférence de presse, دير conférence de presse, وكي تم la conférence de presse مد الكاتبة نتاعك دير كيف اسمه un communiqué ووزعوا على الجرايد يا سيدي, وزعوا على الناس, وحطوا حتى في كيف اسمه في la page نتاعكم باش الناس الكل تقرا والناس الكل تعرف والناس الكل تشوف. احنا وليناش في الستينات حنايا لازمنا نستناو نشرة 8 ولا نشرة الاخبار باش نعرفوا واش راه صرا في الجزائر. Normalement ندير communiqué, normalement ندير conférence de presse, يجيو كي ديرها في الواد, كي دير conférence de presse في الواد راه نجيوك حنا من الجزائر للواد باش نحضروا la conférence de presse. عندك des correspondants de presse راح يجيو, هذوك les correspondants de presse راح يجيو يحضروا. واذا ما كانش les correspondants de presse يحضروا زوج ولا ثلاثة نتاع جرايد اللي كاينين تما, النصر ولا كيف اسمه ما على باليش انايا, اخر ساعة ولا ما نعرفواش. الجرايد الكبار ما كانش كيما الوطن ولا Liberté ولا La Nouvelle République ولا ما كانش, اخي نبعث لهم le communiqué ولا نحط. ما تعرفناش يا سيدي, اعطيه لوكالة الانباء الجزائرية يا سيدي وحنا نهزو من وكالة الانباء الجزائريه. Mais كي تهربوا من المسؤولية نتاعكم, سامحوني, راكم ماكمش قاعدين تعاونوا في l'opinion publique باش يعرفوا شنو صاري, باش نعرفوا هنا علاش ما فتحتوش تحقيق, علاش ما قدمتوش الطفل هذا للعداله. الدرك الوطني يستنى فيكم باش كيف اسمه باش تقولوا له افتح تحقيق. سبحان الله, ما حليتوا لا تقول ما صرا والو. يا سيدي احنا في غابه هنا ولا كيفاش؟ اللي يحكم خوه يدبزو, اللي يحكم خوه يعطيه. هذا واش تحوسوا نتوما؟ نوليو كيما هكا؟ هاي ما تخرجش عليكم يا ناس, غدوه الصباح يطاكيوكم حتى نتوما. ما تسرحش هذه. لازم الناس هذو والطفل هذا اللي راح يسرق la pompe tout d'abord لازم يجي وتعرفوا على واش يحب يسرق la pompe. حنا ما قلنا لكمش لوحوه في الحبس ولا قلنا لكم لا, قال له ولدي رواح, علاش حبيت تسرق la pompe؟ بالك غلطوه ناس, بالك la pompe ما على باليش انا شكون اللي قال له روح جيبها لنا. هذه الاولى, هذه تبعوه بمحاولة السرقه, محاولة السرقه, احكموا عليه واش يقول القانون, هذه هي. ومن بعد هذوك الناس اللي ضربوه لازم تبعوهم بالضرب والجرح العمدي. سبحان الله, كيفاش انسان يحكموا انسان يدبزوه وقال مليحة فيها ويسرق؟ الناس اللي يقولوا مليحة فيه هذو الناس عندهم عقلية تاع الدواعش, يقولوا على رواحهم. بصح القانون فوق الجميع. القانون ما يقولكش كي تحكم سارق اضربو, القانون ما يقولكش كي تحكم واحد في دارك اقتلو, القانون ما يقولكش كي مرتك تحكمها مع واحد اقتلها. ما هناش في غابه يا ناس, عيب عليكم. بصح لا غالب نتوما يا الناس هذو المسؤولين. درنا حنا اليوم société, on a fait une société de daechistes. 80% ولا 90% des Algériens ont une mentalité de Daesh. ويجي يقول لك كيفاش كيفاش واحد يدخل عندي للدار نخليه هنا؟ اسمح لي, اذا السيد مسلح ويتيري عليك c'est normal, légitime défense, مش قاعد تخلي روحك يقتلك. اذا السيد هز موس ولا هز راح يضربك, انت tu essaies de te défendre. ما انا دوكا كان يجي واحد دوكا يتعدى عندي خارج يتعدى عليا نجبد الكابوس نتاعي نعطيه نقتلو. مالا mais non monsieur, mais non, انا راح يتعدى عليا j'essaie de me défendre tout d'abord, de le blesser, ماهوش باش نقتلو. اذا شفت روحي بلي راني في ال danger je le blesse, واذا شفت روحي مانيش في ال danger j'utilise pas mon arme. ماهوش اللي عنده سلاح يقتل الناس. ومالا كيفاش مالا شرطي غدوه يجي واحد معاه هز موس يقول له انا نقتلك, يضرب يجبد يتيري عليه الدماغ يقتلو. Mais non يا ناس, وتعرفوا غير تقتلو. سبحان الله, لازم الانسان en tout d'abord il faut maîtriser ساعة la personne, ما يكونش. Qui est offensif, s'il n'est pas offensif, vous l'avez maîtrisé, حكمتوه، عيطوا الامن، الامن يجي يسمعوا ويديه العداله، هذا ما كان. Mais حنا درنا société فيها ناس نتاع العنف، ويجي يقول لي انا رئيس البلديه راهم المواطنين راهم ولاو غابه ولا. يا سيد رئيس البلديه، سامحني سامحني، انت انسان راك منتخب، انت راك بي لهذا la commune هذه، لازمك تجيب الامن، لازمك اذا شفت باللي كاين سطو على المنازل كما تقول نتايا، وينهم gendarmerie يا سيدي؟ عيط la gendarmerie، عيط ل chef de brigade، عيط chef de brigade، قال ولدي ديروا واش يقولوا des descentes في الليل، الامن كاين. رحت خبرت la gendarmerie، قلت لهم؟ ما نظنش. عيطت ل groupement gendarmerie، قلت له شوفوا مع la brigade يديروا des patrouilles في الليل. قلت لهم وما داروش. كيفاش هذا؟ كل واحد يعس على روحه، نهزوا العصي نخرجوا نعسوا على روحنا. لا غابه هنايا، ماهيش غابه، كاينه دوله يا سي محمد. حتى اذا ما كانوش جدارميه يبعثوا لهم، كيف اسمه، يطلبوا يبعثوا لهم ال renfort. سبحان الله، اما كون هكاك مالا دوك نحوسوا الجدرميه يروحوا، نحوسوا la police، نحيو العسكر ونخرجوا لبعضنا بالسلاح وخلاص، هذا ما كان. كيف اسمه، نرجعوها غابه وخلاص. ماهيش كاين الناس، نعلو الشيطان نعلو الشيطان، c'est pas comme ça. سبحان الله. باباه قال لك مسكين ملي كان يخدم في الاخر ولا خدم infirmier وقيله، ومن بعد خدم ميكانيكي، هاو باباه مسكين قاعد واش يقولوا، قاعد مسكين يجري باش يعيش كيف اسمه العائله نتاعو. سبحان الله، هاو يجري باباه مسكين. لا غالب الطفل ما هداهش ربي بالعقل، الطفل واش درتو له باش كيما دير خرج من l'école؟ علاه ما درتوش في centre يروح يتعلم حاجه، يتعلم مهنه، يتعلم حاجه، تخليوها لبرا. ومن بعد قال هاو الطفل، il faut tout d'abord voir les circonstances atténuantes. علاه الطفل هذا ولا يسرق؟ علاه الطفل ولا يضرب الكاشيات؟ سيدي الرئيس اللي يقول لي انايا رئيس البلديه نتاع هذا نتاع كيف اسمها هذا حسي خليفه، يقول لي راهم الناس تضرب في الكاشيات وتضرب. يا ولدي شكون وصلهم يضربوا الكاشيات؟ انا ولا ال pouvoir هو اللي وصلهم يضربوا الكاشيات؟ سبحان الله، faut dire la vérité. كيفاش واش درت لهم باش ما يضربوش الكاشيات؟ الناس قاعدين يضربوا لاباس عليهم، يقراو tranquille normal، ويجاو يضربوا في الكاشيات، يضربوا باش ينساو، c'est normal. سبحان الله، الناس ولات suicider اذا ما عباتش يا سيدي الرئيس. خاطر اللي فات في الشارع واحد قتل روحو، قال لهم انا ما نحبش la vie هذه، قتل روحو. ما كان والو، rien، مخلينهم كيما قال واحد عم بحرك. سمحوا لي اذا نتكلم بالغش، على بالكم حاجه ما هي مليحه فيها البلاد هذه، حاجه ما هي مليحه. الناس يكونوا على بالهم هذو النواب العامون وهذو المسؤولين. حنا راه واحد ما يحكمنا نكتبوا باش نتفاهموا مليح. راه كي نعيطوا لواحد قال اعطينا معلومه وما تعطيناش، رانا نكتبوا باش نتفاهموا مليح. ما تنجموش تحكمونا حنا ما نكتبوش، رانا كاتبين كاتبين، تعطيونا كاتبين، ما تعطيوناش كاتبين باش نتفاهموا. ام كاين اخرين يغلطوا يقول لك كي ما نعطيلوش انا وما يكتبش. لا يا اخي والله نجيبها من الشارع ونكتب، وكيما هذا النائب العام راح نكتب ونقول باللي انا اتصلت به وقال لي ما نهضرش في التليفون، هات وخلاص c'est tout. Mais باش تقول انا كي ما نعطيلوش المعلومه راه ما يكتبش، راكم غالطين. حنا رانا كاتبين كاتبين، donc كيف تمد المعلومه، مد المعلومه يا اخي. سبحان الله، ما تسناناش حنا نجيو عندك نقول لك اعطينا وحدك، normalement وحدكم ديروا communiqué للناس. Surtout كي par exemple كي فيديو كيما هذه الناس يقولوا بلي ما كانش دوله في البلاد وما كان والو وما كان والو، ونعتوا الطفل مسكين معريان ومضروب وكذا ومنا، وانتم تضربوا النح. وش هي هذه العقليه هذه؟ سبحان الله. La Numidie هذا كتب لي يقول لي باللي مهنة الدواعش هي القتل والاغتصاب والفتاوي من أجل جهاد الطالب، ولا تعرفون ما معنى جهاد الطلب ولا ما عرفواش، كما فعلوا في شمال افريقيا. هذا هي معنى، وهذه وهما استغلال بعض آيات القرآن وأيضا السنة. سعد حضرة، merci beaucoup pour votre commentaire mon خويا العزيز أزول فلاك. Voilà، هذو هما اللي كتبوا لي، نحييهم، merci beaucoup. انا كي نقول لكم بلي كانوا حوايج اللي قلت لكم نتكلم عليهم، راني ما ننساهمش، que ce soit نتكلم عليهم في اليوتيوب والفيسبوك ولا في ال journal، كيما هالقضيه هذه تاع الناس هذو اللي ضربوا الطفل هذا، راهي نزيد نحطها في ال journal، خلي باش يعرفوا الناس باللي راهي ما كانش محاسبه. اللي يحب يضرب يضرب، واللي يحب يسرق يسرق، واللي يحب يدير يدير. Non، c'est pas normal، c'est pas normal. Merci beaucoup جزيرة، يعطيك الصحة. Allez. Voilà, on arrive à la fin de cette vidéo. نقول لكم قيم ديال هنا، bonne soirée à toutes et à tous. Hop.